بقينا في واحد بقينا في لا ماتريس اس يو. غتقطع الفيديو راسو. اس يو ايكال كوا ايكال هنا كوس تيتا، هنا عندك موان كوس تيتا، هنايا سينيس تيتا اكسبونسيال موان اي في، هنا موان كوس تيتا اكسبونسيال اي في، موان كوس تيتا، هنا نورمالمون سينس تيتا اكسبونسيال اي في، هنا موان اي في، هنا عندنا السينس. فوالا هنا كوس موان كوس سين موان سينس تيتا اكسبونسيال اي في، اي في هنا بليس اي في هنا موان اي في. دونك هادي هي اس يو، لا ماتريس اس يو ضروري خصك تكون عارف. دابا ما دويناش قلنا على اس اكس و اس ايكغيك و اس زد. دابا غنبداو بعدا من واحد بوغ لي فالور بروبر اش بار سير دو. فالور اش بار سير دو ملي كنكونو تندرسو اس اكس عندها لو فيكتور بروبر بالنسبه لا فالور بروبر اش بار سير دو هي بليس اكس اللي هي شحال كتساوي 1 sur racine de 2 plus moins. دونك هادي خصكم تعرفو هاد العلاقة مهمة. عندك بوغ اس إيكغيك، اس إيكغيك عندها لو بليس إيكغيك. اش كنديرو هنا اكس و إيكغيك باش متخلطناش مع هادي لا باز ديال اس زد، هي اللي كنبداو نخدمو بها ديما، يعني كنحولو من بليس اكس لا باز اللي كنعرفو. دونك هادي كتساوي 1 sur racine de 2 plus اي موان. هنا هاد اجات من هاديك لي ماتريس دو باولي. انا غندير ديمونستراسيون ديالها باش تعرفوا هادشي شنو تيجي. غندير وحده فيهم، ما نديرهمش كاملين، خويا غنديرهم راسكم راه صافي. دابا بور لا ديريكسيون اس زد يعني اس يو، ملي كتكون اس اس زد. دونك هنا في هاد الحاله اس زد ملي كتكون في لا ديريكسيون يو كتولي هي لو فيكتور بروبر ديالها هو بليس يو، اللي هو كيساوي كوسينيس دو تيتا سير 2 exponentielle moins i phi fois le plus sinus de θ sur 2 exponentielle i phi fois le moins. هادي بالنسبة pour h bar sur 2. دابا جوج pour moins h bar sur 2 يعني donc pour moins h bar sur 2 ملي كنكونو تنعبرو اس اكس لو فيكتور بروبر ديالها هو موان اكس اللي هو 1 sur racine de 2 بلس موان. ملي كنكونو تخدمو على اس ايكغيك لو فيكتور بروبر ديالها هو لو موان ايكغيك ايكال 1 sur racine de 2. ملي تشوفو موان اش باغ سير 2 عارفين غتكون موان في لو تيرم الثاني اللي حدا الموان. دونك حتى هنا كانت البليس اس إيكغيك غتولي هنا الموان، دونك غتبقى هنا بليس موان اي موان. غتبقى لنا بالنسبة ل اس زد ملي كتكون في لا ديريكسيون يو، دونك اس زد غتكون عندها موان يو. هادي باش غتعقلو عليها هادي غتحفظوها، ولكن باش غتعقلو على هاد الموان بحال كنديريفيو هاد الكوس تيتا سير دو وكنخليو هادي مكنديريفيوهاش لا ديريفي، عرفتيني كديريفيو سينيس دو تيتا سير 2 ولكن بلا ما تاخذوا بعين الاعتبار هاد الشيء اللي لداخل بحال كوس اكس ديريفي غير كوس اكس ما دير تخرج هذيك ان دو، يعني الا ديريفينا كوس تيتا سير 2 هي موان سينيس، هي موان سينيس دو تيتا سير 2 فوا اكسبونسيال موان اي في فوا بليس هنا شنو غتبقى هنا بليس كوس تيتا سير 2 exponentielle i phi fois le moins. حيت لا ديريفي ديال السين هي كوس. دابا سالينا بالنسبة لهاد لي فالور بروبر ديال لي فيكتور بروبر اسوسيي ديال موان اش باغ سير 2. دونك تمنى هادشي يكون باين. قلنا غندير ديمونستراسيون ديال وحدة فيهم. بالنسبة مثلا نديرو بالنسبة ل اس اكس، هاد بالنسبة ل اكس اكس انا نشوف لا ديمونستراسيون ديالها كيفاش غنمسح بعدا ون ديمونطريها.
نمسحو هاد لابارتي. Donc, démonstration pour Sx, laisse la valeur à l'est pour 2 plus h bar sur 2. Voilà, laisse Sx عندها plus x اللي هو 1 sur racine de 2 plus moins. هادي ساهلة. دابا أول حاجة خصنا لا ماتريس Sx. لا ماتريس Sx شحال كتساوي هي h bar sur 2 فوا قلنا هنا 1 1 0 0. هادي لا ماتريس Sx. دونك قلنا Sx عندها واحد الفيكتور بروبر أنا نسميه معرفوش نسميوه حنا بليس إكس اللي هو كيساوي في ألفا بليس بيتا موان. معارفينش هاد ألفا و بيتا علاش قلنا بليس و موان حيت عندنا لا باز أونجوندغي هي بليس و موان. لا باز اللي كنخدمو عليها لا باز يعني لا باز أو هي عندنا بليس و الموان هي لا باز ديالنا. دابا عندنا هي دونك دابا قلنا بليس إكس سي ان فيكتور بروبر ديال vecteur propre de Sx. Donc ça veut dire que Sx soit plus x égale la valeur propre. La valeur propre que nous avons il y a h bar sur 2. Il y a h bar sur 2 fois l plus x. Donc nous avons alpha bêta نعوضوا الماتريس ديالنا غتعطينا h bar sur 2 0 0 1 1 fois alpha bêta égale h bar sur 2 هنا الفا بيتا. علاش كنديروها سو فورم دان كولون حيت لو كيت هو الكولون. دونك غنطيرو هادي سامبليفا. دونك شنو غتبقى صا فوا صا غتعطينا بيتا ايكال الفا. دونك غنعوضوها هنا في هاد ليكسبرسيون بيتا ايكال الفا امبليك ان بلس اكس ايكال الفا نعملو بالفا تبقى بلس موان. دونك خصنا نحددو هاد الفا. باش غنحددو قلنا هاد الفيكتور بروبر اللي كناخدو خصو يكون فورم اون باز يعني خصو يكون نورمي بور كو بلس اكس اي نورمي. il faut que alpha égale à quoi 1 sur racine de 2. علاش خصها تساوي 1 sur racine de 2 باش يكون هذا نورم خص تكون لا نورم ديالو ايكال 1. انا شنو تمشي ندير هذه طريقه خصكم تعلموها. تمشي نحسب لا نورم ديال هذه. لا نورم ديال هذه بحال كنقولوا حسب لي لا نورم ديال اي بلس جي. لا نورم ديال اي بلس جي هي راسين دو 1 بلس 1 او كاري هي راسين دو 2. هذه راه هي بلس هذه راه هي بلس موان لا نورم ديالها. هي لا نورم ديالها لا نورم ديال اي بلس جي صافي. دونك هاد الفا خصها تساوي لانفيرس ديال لا نورم باش يكون بلس اكس لا نورم ديالو ايكال 1. داكشي علاش قلنا ايكال 1. دونك هاديك بلس اكس ايكال 1 سور راسين دو 2 بلس موان. هاد ديمونستراسيون خويا غديرو من راسكم ساهلين ماشي صعاب بزاف. دونك دابا غندوزو للستراسيون ولا لو سونس فيزيك ديال هاد الشيء هذا. لو سونس فيزيك ديال هاد الشيء. لو سونس فيزيك ولا ليستراسيون دي بوستيلا. ليستراسيون des postulats sur le spin 1,2 sur le spin 1,2. دابا هنا خصنا نعرفو دوك لي زاتوم دي في اورو شنو كيعطيونا الى اخره. دابا حنا كندرسو لاتوم دارجون. ها هي لاتوم دارجون كنضربوها بواحد لو شو ماغنيتيك. لي زاتوم يقدروا يطلعو يقدروا يهبطو صافي. دابا هاد لي زاتوم اللي كيطلعو كوريسبوندو لا فالور بروبر h bar sur 2 وهادو كوريسبوندو لي فالور بروبر موان h bar sur 2. دونك لي زاتوم دي في
divise en correspondant à la valeur propre plus h bar CO2. بالنسبة les atomes اللي تكونوا en bas correspondent la valeur moins h bar sur 2. هذه هي l'illustration physique. دابا نقدر نسولك شي سؤال comment préparer واحد spin dans l'état plus h bar sur 2 ولا يقول لك ما يقولش h bar sur 2 يقول لك comment préparer le spin مثلا comment préparer le spin dans l'état plus ما يقولش h bar sur 2 comment préparer واحد السبين دو ليطا بليس. هاد ليطا بليس شنو عنده لا فالور بروبر ديالو هي اش باغ سير 2 وهاد اش باغ سير 2 لي زاتوم كيفاش دايرين طالعين الفوق. دونك شنو خصنا نديرو خصنا نحبسو هادو. دونك il faut arrêter les atomes de vie en bas. دونك هذه هي ليستراسيون ديال هاد الشيء هذا. المهم هاد بالنسبه لهذا الرابيد الاولاني هو الفان ديالو. بون شونس وما تنساوش الكومونتير و لي جيم. الا عجبكم هذا الفيديو استفدتوا شي حاجه راكم عارفين، اللي ما استفدتش حريه التعبير له. المهم نتلاقاو ان شاء الله في لا سيري 4 ان شاء الله. وبالنسبه ليكزيرسيس 2 في هاد لا سيري هاد لا سيري غنخليه مور سيري 4 وغنخدم سيري اكزيرسيس 3 موراه اكزيرسيس 1 دونك غندوز سيري 4 et bonne chance.